السلام عليكم البنات، عسلامة، شنو احوالكم اليوم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. اليوم حبيت نعمل شوية هروس، الهروس القابسي. المرة هذه ما عملتش في البلاد، قلت المرة هذه نهزو نعملو جبت الفلفل من البلاد، فلفل كيلو فلفل، خديت عليه 2 كيلو بصل باش نرحي منه شوية، على الاقل 500 غرام. مش باش نعمل الكل، قدر باش نعمل كان كيلو كيلو بركه. وكل مرة نعجن ونوريكم كيفاش الطريقه. نجبدو السكينه، ناخذو البصل هكا، ندرسو البصل بعد ما غسلناه. انا توا باش نعجن شوية بركة باش نوريكم. تعلمنا بالهروس هذايا، احنا نسموه الهروس القابسي. بصراحة كي تتعلم بيه ما عادش تنجم تستغنى عليه، واسهل طريقه. هما normalement البصل يقصوه ويرقدوه مع الملح في السطل ويخلوه حتى بالعام، البصل الصيفي. كيما احنا هنا ما عندناش. هذه نتاع حاجة urgent، ما عادش عندي الهروس، كنت نعملو انا وحدي في الدار. وبعد البصل الاخر باش نقصو ونحطو في السطل، ونحط عليه الملح ونخبيه. كي يوفالي هذايا نعاود نعجن به هو. نعطيكم هذه juste شوية الطريقة كيفاش نعجنو، مقعدوش نستنوا حتى نروحو للبلاد. بسم الله. هذه عبيت ال hachoir لستة روس خاطر ماهمش كبار برشا. وهنا ال hachoir، وهنا باش نحط فيها الملح. الملح نحط شوية زيت، نحطو هكا au moins 3 cuillères à soupe ملح باش ما يفسدلناش الهروس. هيا هكا نشدو نرحو هكا. رحيناه هكا. هنا عندنا القصعة متاعنا نصبو فيها البصل الكل، نهبطو كله البصل. البصل والملح عملناها مع بعض. نحطو هنا الفلفل مرحي قرون ومرحي مغربل حاضر، باش انا جبته من تونس وجبته من عند بنت خالتي، معناها حاجة نظيفة وحاجه مغربله، معناها عندي كان كل الثقة. هكا. حار برشا. نشدو نخلطو مع البصل هكا، وريو اللوطة هكا باش تشوفو bien. هاي حتى صح حار برشا تاع الثانية متاعي. لابد نلبسو الجواندوات خاطر راهو حار برشا برشا برشا. نعجنوه كان هكا في الماء نتاع البصل هذاك، البصل فيه الملح، ونعجنو ساعة هكا. شوفوا كيفاش تعجن رشة المعجون ولا ها، ومازال نزيدوا له الزيت. عندي à peu près نص لتر زيت زيتونه هكا نصبوها عليه ونعاودو نعجنو. الزيت يبرد شوية الحرورية باش ما ينقص من c'est beaucoup، معناها c'est piquant. هكا حتى البصل كيف نطيبو به ما يبانش، يعطينا ال goût وما يبانش. شوفوا اهو هذا هكا الهروس نتاعنا ما شاء الله. المهم تكون البودر نتاعنا نعرفوا منين نشروها، حاجة نظيفة وحاجه باهيه يجينا الطعمه تشرب. توا بعد ما عجنتو هكا 500 غرام، شو واش شحال عملت معاه presque 500 غرام نتاع بصل. يا توا بعد ما عجناه بالكدا بالكدا نحطوه هكا، نحطوه في حاجة، في صحفه ولا في سطيل صغير. انا حاجة شوية بركة هكا ورصوه بيان هكا، مخلولوش الهواء. توا عاد نحضروا سيدنا رمضان، ان شاء الله يجي علينا بالخير والهنا وعلى امة محمد يا ربي. ان شاء الله يجي رمضان ويلقى الناس الكل بخير على خير. من هكا نحطوه نحيو هذه الخطة هذايا من بعد باش نكملو ونعمل به، نكمل به الفلفل الاخر اللي مازال. كل مرة نعمل كيلو باش نزيد نكمل هذايا، نحطو على جنب باش ما نطولش عليكم. وهذه هي نفس الطريقة اللي يحب يستعملوا، هذيك هي نفس الطريقة. هكا. ما نخلوش, faut pas laisser معناها l'air dedans. هذايا انا هذا باش نستعملو معناها باش نجمو نعملو عليه ونرشو عليه ال gros sel هذايا من فوق وقت اللي نطيبو. Il faut faire attention من لازمنا نستحفظوا على الملح. بعد ما نحطو الهروس ونطيبو نذوقو الملح نتاعنا باش يجينا ما نجيناش مالح هكا. ولا تحبي تعبيه بالزيت تحطي الزيت. انا مادام عجنته بالزيت ها هي الصحيفة بتاعنا هذه تشد ما شاء الله. خلوه سكروا عليه ونخبيو كيما هذا. Par exemple نجم نحطوه في الفريجيدير في الفريغو من اللوطه. اذا عندك بالكون تنجمي تحطيه في البالكون بارد ما يطرالو حتى شيء. تنجم تزيدي تصب عليه شوية زيت من فوق اذا كان باش يبدا عندك تزيدي شوية زيت من فوق. وهذا هو الهروس اليابس نتاعنا عملناه بالزيت زيتونه. واللي يحب يعمل الزيت tournesol ينجم يعمل. وانا باش نكمل هذا ومن بعد نرجع نوريكم ان شاء الله. هذه هي النهاية نتاعنا نتاع اليوم تاع الهروس. وهذا كملنا شوية من الاخر. هذايا كيلو هبط لي هذوما شوف ما شاء الله. هذا كملت قصيت البصل هذايا اللي وريته لكم اللي عملته بكري. هذا اللي عملته بكري. هذايا ما شاء الله هبطت الجداد. وتوا هذايا احنا normalement البصل نرقدوه هكا نوريكم هكا نعملوه. نحطوه هكا في السطل بشوية بشوية ونرشوا الملح هكا. هذا كركم نرش الكركم هكا. نجم يتخلط بيه هو الفاصون باش يتخلط. نزيد نحط في البصل هكا. ونرش الملح. الملح نحطو برشا خاطر باش يذوب ويسيب لنا الماء هو والبصل. نكملو نحطو استنى قبل ما نحط نزيدو شوية كركم. لا نكملو البصل نتاعنا. بعد ما نكملو هكا نزيدو نحط بالبشره بصل. نزيد نحط عليه كركم. وهكا كركم البصل نتاعنا. انا مازال عندي البصل، مازلت باش نعبيه خليه ناقص شوية خاطر من بعد باش يسيب الماء. قلت باش juste نوريكم عليها باش ما يجيش الفيديو طويل. نكمل من بعد، نكمل نقص البصل الاخر نعبيه ونعمل la même chose، طبقه بصل ملح كركم، وبعد نغطيو مليح. هكا نغطيو ونخليه ونلفو بساشيات ونحطه في البلكون، الدنيا بارده، ما يطرى له حتى شيء. وهذايا هو الهروس نتاعنا. شوفوا bien، voilà، شوف تبارك الله، كيلو vraiment هبطنا بالقدا. هذا يسدنا ما شاء الله، خاص الانسان اللي ما ياكلش الحار. Une petite cuillère نتاع كافي طيبها repas كامل. وهذا كما وريت لكم، نعاودو نزيد نعاودو نعاود لكم باش كمل. خلوه 3 semaines، 2 semaines، 3 semaines، حتى نشوفوا البصل يذوب ويخرج الماء نتاعو الكل. من بعد نزيدو كيف يوفالي هذايا نعجن به مرة أخرى كيلو آخر ولا زوز. Normalement هذايا عمل لي على الأقل حتى 3 كيلو، 3 كيلو بصل، معناها خاطر أنا خديت 5 كيلو بصل، عملت منه 2 كيلو presque ولا 2 كيلو ونص، خاطر مزدتوش بالعين 2 كيلو. وهذا هو الهروس القابسي، هذه هي ال démarche نتاعها وكيفاش نعملوه والكل. وان شاء الله تجربوه، واذا عجبكم ما تنسونيش بال j'aime. الله يبارك فيكم ان شاء الله، سلام.